السلام عليكم البنات، كدايرين بخير؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا على خير. اليوم ان شاء الله جيت نوجد معكم واحد الكريب مالح كيجي زوين. المهم هنا عندي واحد بصيله صغيرة شلطتها ودرتها تشحر مع شوية ديال الزيت وضريس ديال الثومه. عندي هنا الصدر ديال الدجاج اللي قطعته لهاد الشرائح. عندي هنايا معلقه صغيرة مع مرج ديال السكينجبير، هنايا نص معلقه ديال البزار، عندي الملحة حسب ديال الذوق، هنا عندي عطريه ديال الشاورما، وعندي هنايا الخرقوم، وهنايا عندي ورق سيدنا موسى. اللي ما عندوش عطريه شاورما يدير عطريه ديال الدجاج. عندي هنا قرعه خضراء وحده عندي محكوكه، وعندي هنا خيزو وحده محكوكه. المهم هنا راني ضفت جوج معالق ديال دانون مسوس، اللي عنده القشطه يديرها. المهم انا ضفت هنا جوج معالق ديال دانون مسوس، واللي عنده الشامبينيو يضيفو. انا كنت غنضيف الشامبينيو mais لقيتو سالا ليا. المهم كيجي الشامبينيو كيجي خطير في هاد الكريب مالح. المهم هنا عندي الكريب درتو مالح. المهم هنايا كتجي غير على هاد الشكل، يعني ما كطيبش مزيان، ولتحت كتجي بحال هاد الطريقة. يعني هاد الكريب هذا راه فايت مشاركة معكم حلو، كيجي على هاد الطريقة. هذا دابا غنعمر. عندي هنايا فرماج احمر محكوك. المهم كنشد الكريب على هاد الشكل بحال هكايا، كندير فيه الحشوه وكندير فيه الفرماج، وكنربع هاد القنت هذا وهاد القنت هذا. واللي بغى يدير سيكار كل واحد شنو بغى يدير. المهم بحال هكا، وغتني هاد الجهة هادي وغادي نتني هاد الجهة هادي الاخرى. المهم نخليكم معايا غتشوفوا الطريقة في الاخر ان شاء الله. المهم كنربعهم كيجيو على هاد الشكل هكايا. المهم رانا درتهم يتحمروا من التحت وغادي يتحمروا من الفوق، وغندير عليهم فرماج احمر من الفوق ونشاركهم معاكم. المهم كيجي على هاد الشكل هكا. كنتمنى ان شاء الله يعجبكم وتجربوه. السلام عليكم، نهاركم مبروك.